السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا على قناة ماركوب. في هاد لا فيديو هادي ان شاء الله غنحاولوا نتعرفوا على الطريقة كيفاش اننا نكملوا هاد لافاس الفوقانية، لافاس الصفراء. في هاد لا فيديو غنتعلموا كيفاش نصاوبوا لي كوان. دونك شفنا في لا فيديو اللي قبل اننا كيفاش صاوبنا البلوس. دابا غادي نتعلموا كيفاش اننا نديروا هاد لي كوان يكونوا صفرين باش نكملوا هاد لافاس كامله. دونك كنتكلموا غير على لافاس، ما كنتكلموش على الطبقه كامله. في لا فيديو اللي من مورا هذا ان شاء الله هو اللي غادي نديروا فيه الجناب ديال الطبقه الفوقانيه باش نكملوا لو كيوب كامل. دونك في هذه المرحله هذه الهدف ديالنا هو هذا، اننا تكون عندنا طبقه كامله صفراء. في هذه الحاله هذه كيكونوا عندنا ملي كنكملوا البلوس كتكون عندنا 7 ديال الحالات. كنطيحوا في 7 ديال الحالات، هما هادو اللي كنشوفوا دابا قدامنا. كتلقاو وحده من هادو. الوغ هادو كاملين ما غتحتاج انك تحفظهم كاملين، ولكن نوريكم واحد القضيه كيفاش تميز ما بين كل حاله والاخرى. بطبيعه الحال مادام ان هاد لا فيديو بالنسبه للناس اللي مبتدئين، فاننا غنستعملوا الغوريثم وحده غادي نستعملوها في جميع الحالات اللي غادي يخرجوا لينا. ولكن الفرق فين غادي يكون؟ غير في كل حاله اللي غادي تخرج لينا من بعد ما نكملوا البلوس. الفرق هو لا بوزيسيون ديال لو كوب اللي غنشدوه بها باش نطبقوا هذاك الالغوريثم. يعني هما كاملين عندهم الغوريثم واحد باش نحلوا لافاس كامله. الفرق اللي بيناتهم هو لا بوزيسيون كما قلت لكم ديال الشده ديال لو كوب. بطبيعه الحال دائما لافاس البيضاء هي اللي تحت. ملي كنهضر على لا بوزيسيون ديال الشده ديال لو كوب هي هاد لا بوزيسيون، اما هكا اما هكا اما هكا اما هكا. دونك هاد الحالات السبعه غنحاول انني نقسمهم على 3 الحالات، وغنوريكم واحد لاستيوس على كيفاش تبقاو عاقلين على هاد 3 الحالات. غنحاولوا اننا نقسموهم هكا. دونك الحالات الاولى هما هادو. شنو كنعني بهم؟ كنعني بان من بعد ما كنصاوبوا البلوس ما كيكون حتى شي كوان صفر، يعني كاين البلوس بوحدو. لي كوان هنايا ما كاين حتى شي واحد صفر. دونك نفس المساله هنا، دونك كاين البلوس ما كاين حتى شي كوان صفر. هادو هما جوج الحالات اللي كيكونوا دائما. الوغ شنو الفرق ما بين هادي وهادي؟ هما هاد الصفر اللي كيكون هنا في الجناب، بحال هادي عندها جوج صفرين هنا، وعندها جوج صفرين من الجهه الاخرى، بحال عندها جوج صفرين هنا وجوج صفرين هنا، بحال هكا، جوج هنا وجوج هنا. هادي عندها جوج صفرين تا هما كيشوفوا هنا، مي جوج صفرين اخرين ما كاينينش هنا، كاينين هنا. هاهي وحده هنا وحده هنا، هاهي هنا. دونك هادي فيها صفرين هكا، وهادي فيها صفرين هكا بجوج. الوغ في هاد الحاله هادي الا لقينا هاد لوكا، يعني ان لقينا البلوس وما كاين حتى شي كوان، فدائما هاد جوج صفرين بحال العينين هادو، جوج صفرين يشوفوا في اليسر. اعتبرهم بحال هنا هادو عينين ديال لو كوب، العينين ديال لو كوب غيشوفوا في هاد الاتجاه هذا في اليسر. يعني هذا هو الاتجاه ديال لو كوب اللي غنشدو فيه، ماشي هكا. حتى هادي ممكن، لان في هاد الحاله هادي عندنا بحال هذا عنده جوج عينين، عنده هنا وعنده هنا. دونك اما نشدوه بهاد لا بوزيسيون هادي، هاد الصفرين هاد الجوج هادو يشوفوا في الاتجاه هذا، اولا هاد الصفرين الاخرين يشوفوا في الاتجاه هذا. بالنسبه لو كوب الاخر عندنا غير اتجاه واحد، لان عندنا هذا بوحدهم في الاتجاه هذا يشوف هكا. باغ كونطخ هكا ما يمكنش، هكا ما يمكنش، هكا ما يمكنش، هكا. هذه لا بوزيسيون اللي غادي نستعملو باش نديرو الالغوريثم. دونك نحاولوا اننا نطبقوا الالغوريثم ديالنا اللي هو سامبل، وكما قلت لكم غنطبقوا على الحالات ديالنا كاملين.
غيبقى الاختلاف غير في لا بوزيسيون ديال الشده ديال لو كوب ديالنا. دونك قلنا ان في هذه الحاله هذه ملي ما كيكون عندنا حتى شي كوان صفر من الفوق، كنهضر على صفر من الفوق ماشي من الجناب، كنهضر صفر من الفوق، يعني كيبان لك البليس بوحدو، كتقلب على جوج بحال هادو، سوا هادو سوا هادو، كديرهم في اليسار ديالك وكتطبق الالغوريثم كتقول دير اخ باردون دير او ار بريم او ار او جوج مرات، واحد جوج اي ار بريم. ça marche. دونك هادي درنا طبقناه مره واحده. ندوزو لو كوب الاخر حتى هو لا ميم شوز، هادو كيشوفوا هنا. دونك ار او ار بريم او ار او fois 2 2 et r prime. فوالا هنا حصلنا على هاد لوكا هذا اللي هو غادي نشوفوه هنا. دونك هادو هاد الحالات هادو هما اللي غنشوفو، هما اللي غيكونوا وحدين من هاد السبعه اللي غيكونوا هنا. دونك نحيدو هادو هما هادو، هادي هادي هما هادو اللي حصلنا عليهم هنا. دونك ملي كنكون عندنا الحاله الثانيه هو ان كيكون البليس ديالنا كامل وعندنا الفوق كوان واحد اللي صفر من الفوق. كنهضر ديما على صفر من الفوق، كوان واحد يعني صفره وحده، اما صفره هنا وحده اما صفره هنا، يعني اما بحال هكا اما بحال هكا اما بحال هكا، يعني المهم في هاد لي كوان كاملين كاينه صفره وحده هي اللي كاينه الفوق. في هاد الحاله هادي دائما هاد الصفره اللي كتكون زايده هنا الفوق ديما كنديروها تحت على اليسر، يعني في هاد لا بوزيسيون هادي بحال هكا، ها هي تحت وعلى اليسر، ماشي هكذا. هادي على اليسر من الفوق، هادي على اليمين الفوق، وهادي على اليمين تحت. كنخليوها دائما هادي على اليسر والتحت. نفس الشيء هنا عندنا البليس وعندنا الصفر هنا، كنخليوها تحت على اليسر وكنطبقوا الالغوريثم ار او ار بريم او ار او دو فوا اي ار بريم. فوالا كنحصلوا على نفس الشكل اللي هو هذا. دونك في هذه الحاله دي شنو غادي نديرو؟ عندنا صفره واحده الفوق غنخليوها تحت على اليسار، هاد الشكل هذا راه بحال هاد الشكل. علاش؟ لان هاد الصفرات هادو بجوج هما كيبانوا لك هنا. دونك ملي غنطبقوا دابا الالغوريثم غادي تحل. دونك ار او ار بريم او ار او دو فوا اي ار بريم، اي فوالا على فاصله تصوبت. دونك هادي تاهي نفس الشيء ار او ار بريم او ار او فوا 2 ار بريم. فوالا هادو الجزء الثاني من السبعه. شفنا الاولين اللي كتكون فيهم غير صفره وحده الفوق وكنديروا الالغوريثم وكتولي فيهم صفره وحده، من بعد كتولي صفره وحده كنديروا الالغوريثم كتولي ها هي كتكمل. ها هي هادو هما الاولين اللي كنا ما فيهمش حتى شي صفره هنا، ودرنا الالغوريثم المره الاولى وخرجت لينا هادي. نعاودوا الالغوريثم. دونك ها هي كملات. كاينه الحاله الثالثه هو يكونوا ثلاثه الفوق بحال هادي بحال هادي بحال هادي، ثلاثه صفرين في الكوان، يعني ها وحده عفوا كاينين جوج الفوق. كنا في الاول قلنا ما كاين حتى شي وحده، في المرحله الثانيه قلنا تكون وحده، في المرحله الثالثه يكونوا جوج الفوق. دونك ها وحده ها جوج، هنا ها وحده ها جوج، وهنا ها وحده ها جوج.
كنهضروش على البلس، كنهضروا غير على لي كوان، يعني جوج كوان زايدين صفرين، جوج كوان صفرين، وجوج كوان صفرين. دونك في هاد الحالات هادو بثلاثه دائما خاصنا نخليو هاد الجناب اللي في اليسار والتحت فيه صفرة كتشوف فينا اونفاس معنا. دونك الا كان هذا بحال هكا، هادي اللي اونفاس معنا هي الاورانج، ما غاديش نشدو هكا. الا دورني بحال هكا، ها هي كاينه اورانج وحده اخرى، دورناه بحال هكا كاينه حمراء، دونك دورناه، دونك خاصها تكون هاد الصفرة كتشوف فينا. نفس العمليه هاد الحالات بجوج. دونك كنطبقوا الالغوريثم ار U R prime U R U fois 2 et R prime. هنا اش من حالة كنطيحو فيها؟ هي الحالة الثانية، هي كاينة صفرة وحدة. كنا قلنا ملي غتكون صفرة وحدة غنديروها التحت وفي اليسر. دونك هادي هي لا بوزيسيون ديالها. نعاودو الالغوريثم R U R prime U R U fois 2 R prime. لقينا عندنا صفرة وحدة، قلنا غادي نجيبوها هنا. دائما تكون عندنا صفرة وحدة الفوق غنجيبوها تحت على اليسار. دونك ندوروه هنا هكا، نعاودو الالغوريثم ار يو ار بريم يو ار يو فوا 2 اي ار بريم، اي فوالا على فاس ديالنا. نفس العملية هنا، ملي كيكونوا جوج ديال لي كوان صفرين من الفوق كنشوفو هاد الجناب هذا اللي على اليسار خاص تكون صفرة كتشوف فينا هنا. دونك ماشي بحال هكا، ماشي بحال هكا، ماشي بحال هكا، دونك بحال هكا. كنديرو الالغوريثم، درتها بالزربه. دونك هنا اش من حاله عندنا صفرة وحده فوق، فين غنجيبوها؟ هنا فوالا. صفرة الفوق وحده نجيبوها هنا. دونك نديرو نفس الالغوريثم. باقا عندنا وحده صفرة الفوق غادي نجيبوها هنا. نعاودو الالغوريثم اي فوالا. هاد الحاله الاخرى عندنا جوج ديال لي كوان من الفوق صفرين. دونك نقلبوا على صفرة تكون تشوف فينا. بالنسبه لهاد الحاله عندنا جوج صفرات، هادي ما نديوهاش فيها. المهم عندنا هي هادي، خاصها ما تكونش هكا، ما تكونش هكا، ما تكونش هكا، خاصها تكون بحال هكا. دونك حتى هي نديرو نفس الالغوريثم. دونك عندنا صفرة وحده الفوق فين خصنا نجيبوها؟ نجيبوها هنا فوالا هنا. عندنا صفرة وحده هنايا الفوق خصنا نجيبوها هنا اي فوالا. هاهي لافاز اللي كملاتها. بطبيعة الحال في هذه المرحلة هذه ما بدانا اننا كنديرو دي فيديو على قبل المبتدئين، فان اهم حاجة هو اننا ما يكونوش عندنا بزاف ديال لي زالغوريثم. لذلك بان في هذه المرحلة هذه باش نصاوبوا هذه الطبقة هذه غنستعملوا الغوريثم وحدة، كيبقى غير اختلاف في العدد التكرار ديال الالغوريثم. دونك ملي ما كتكونش حتى شي صفرة هنا، يعني بو ريزومي ما كتكونش حتى شي صفرة هنا في لي كوان الفوق، كتكون غير بليس بوحدها. كنحاولوا ان جوج صفرات اللي هنايا كيشوفونا على اليسار، وكنديروا الالغوريثم المره الاولى. من بعد كنطيحوا في وحده كاينه البليس عندنا وكاينه غير صفرة وحده الفوق، صفرة وحده كنشدوا ديك الصفرة وحده وكنديروها في جناب هنا على اليسار، كنطبقوا الالغوريثم. وكاينه الحاله الثالثه والاخيره هي ملي كيكون عندنا جوج صفرات سوا هنا سوا هنا في الجناب. دونك كنشدو لو كيب، خاصها تكون واحد الصفرة كتشوف عندنا هنا، ونطبقوا الالغوريثم. وفي اي حاله طحنا فيها فكنديروا لها الالغوريثم ديالها، وفي الاخير كنطيحوا في لافاس صفرة كما كتشوفوا. دونك هذه هي المرحله ما قبل الاخير. دونك باقي لنا ان شاء الله الفيديو الاخير اللي غادي نصاوبوا فيه اخر في الجناب ديال الطبقه. دونك هاد الجناب هذا نحاولوا اننا نديروه نفس اللون ديال السونتر، يعني هذه خصها تكون بهذا اللون وهذه في هذا اللون، ونكملوا هاد الطبقه هذه. وفي الاخير غادي يكمل لينا لو كوب بحال هذا الشكل هذا. شكرا لكم على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.